عبالي حبيبي، عبالي ابو عبدو، الليلة تلبسني الاحمر. تفضل هديتك ابو عبدو، كل سنة وانت سالم. شو هاد جلابية حمراء هي الي؟ لك لجارنا ابو عبدو، ريتم ملبوس الهنا، اشتهيت اجيب لك شغلات تانية خاصية بس استحيت اترى. كلك حيا ما شاء الله، خصوصي بالأحمر لابستين فوق لتحت. حتى بسطيجة حمرا كمان مشان كله يتبع بعضه. طالعة أهلاوية أصلية. إلا كان صير مثلي وقوم أنت البس هالجلابية مشان أفرح عليك. شيلي يا منوتشي، ما رح ألبسها. يي ليش ما تلبسها؟ لك كبرنا على الشغلات أم عبدو. لك لا أبو عبدو، مو بقولوا على الكبرى جبة حمرا؟ ما لقيت لك جبة جبت لك جلابية، قوم البسها ولا يصير عقلك ميكن، قوم خليني أعصف عليك أترى. قصف قمر عدوك، بدك العالم يدقوا لي على الدربكة آخر عمري. ليش خيو؟ وقت كانوا بزماناته يلبسوا صرامي الحمر والطرابيش الحمر، كانوا يدقوا لهم على الدربكة؟ ما راح البسها، قلبي لي هالسيرة، فهميني ايش قصة الأحمر اليوم؟ يي، ان شاء الله كمان ما بتعرف؟ لا والله ما بعرف. لك اليوم عيد فلتاين. عيد فلتان؟ والله باين فلتان البراغي معك على الأخير. لك مو فلتان، فلتاين. لك شو قدك غشيم، هذا عيد الحب أبو عبدو، حدا في ما حدا ما بيعرفه؟ إيه أنا ما بعرفه، أنا إيش بسوي فيه؟ كل الخلايق بتحب بعضها اليوم. اليوم بتحب بعضها وباقي السنة إيش قتل وضرب؟ لا مو هيك، بس اليوم بحبوا بعضهم زيادة أترى. شلون يعني؟ ما بفهم عليكي. يعني بتهدوا بينات بعضهم هدايا وزهور والبكيتو على كسم قلب، كله أحمر على أحمر، هيك كان يعمل فلتاين الله يسلمه. خيتو مين هاد بلا صغرى؟ ما بعرف، بس بظن لك هذا الزلمة كان زقرتاوي، فارد ايده على الدخلة والطلعه بنقول لحبيبته اشكال الوان، لا بقول لها غالي ولا بقول لها رخيص، لا بقول لها لازم لا بقول لها مو لازم، ولا بفتح لها موشحات كل من اشتريت شيء. بقى ساووا له هالعيد مشان العالم المطنشه تساوي مثله. الله هيك زبطت معك الحكاية؟ ايه هيك زبطت معي، بقى زبط لي حالك، قوم قوام قوام زين جيب لي هديه، وان شاء الله حتى ورده ب 500 ورقة قبلاني. 500 ورقة حق ورده؟ ايه بروح على المشتل بجيب لك 10 شقوفة ورد بعبي لك البركون اوله لاخره. لا خيي الشغلة مو بكبرى، الشغلة فعلا فهمها بقى. ام عبدو حلي عني وحاج تفتيق، في 100 شغله لازمتنا اكثر من وردتك الحمراء. خيو طبختنا عنه، خضرتنا عنه، مازوطاتنا عنه، ما ناقصنا شيء الحمد لله. بقى صور الشر وانزل جيب لي ورده حمراء، احسن ما اقوم احرق وقلب هالجلابيه بنص حوشنا، واخلي جميع الفضائيات وجميع عزوتي بالفيسبوك يفضحوك بين الخلايق. طولي بالك يا مرة، طولي بالك، عم ناخذ بنعطي، لسه ما وصلت موصلنا للب والحرق. لكن تلحلح لا تخليها تفقع معي ها، زي تنفذ عصبي وكامش علي راسي من هالبسطيجه اللي حيتطلع مع بكره لهلا. خلص خلص، هلا انا فهمتك، هلا فهمتك وعرفت ايش بدك. إيه؟ وصلت الرسالة. الف الحمد لله بعد زمان. تفضل ورجيني فهمك. يا ستي قايم ألملم حوايجي وأطبق شنطايتي وأنصرف من خلقتك قبل ما تكبر الشغلة. يولي يولي يا أبو عبدو، إيش بك عم ناخذ نعطي بالحكي؟ اليوم بدك تحرقي الجلابية، بكرة بتنصبي لي خيمة بالجنينة، بعد بكرة بتضامنوا معك نسوان الحارة بتعملوا لي موشح، ما بنمشي، أبو عبدو يمشي. لك مو خسة؟ والله غير كلامك ما بمشي. إن شاء الله عمرينا وزمانا الجلابية وب60 جهنم الوردة الضربية وكل شيء إلا زعلك يا زينة رجال الحلبية. لكن قومي عاملين لنا الغدا وريحيني منك شوية. لك تأمر أمر من عيني، هيا بالهية.